شوفوا البنات هذا المنظر الغزال وهذا المنظر الرائع ديال البحر حدا مسجد الحسن الثاني. صراحة منظر غزال، منظر واعر. استمتعوا معايا بهذا الصوت ديال الامواج اللي صراحة رائعة رائعة رائعة، كتعطي الطاقة الإيجابية. شوفوا البنات نقرب لكم الصورة. الولاد كيعوموا، الولاد الصغار. السباحة فيها صعيبة خطيرة، يعني ماشي مسموح فيها السباحة في هذا المكان هذا. منظر رائع والله العظيم، استمتعوا معايا.